ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب
nuhiba da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نحب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر
ليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله
innallaha azizun dzuntiqam. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar. Wa taral mujrimina yauma idzin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qantiranin wa taghsha wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab. Hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nuhib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lahum kaifa fa'alna bihim wa darabna lahukumul amsal wa qad makaru makrahum wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu jibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulah innallaha azizun dzuntiqam. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar. Wa taral mujrimina yauma idzin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qantiranin wa taghsha wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab. Hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib
nuhiba da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أن
إنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نحب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نحب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب
فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد
sarabiluhum min qantiranin wa taghsha wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab Rabbana ighfirli waliwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nuhib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lahum kaifa fa'alna bihim wa darabna lahukumul amsal wa qad makaru makrahum wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu jibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulah innallaha azizun dzuntiqam yawma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidin qahhar wa taral mujrimina yawma idzin muqadranina fil asfad sarabiluhum min qantiranin wa taghsha wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab Rabbana ighfirli waliwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nuhib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum fi masakinil ladzina zalamu
أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم عذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطيران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار
muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nuhib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lahum kaifa fa'alna bihim wa darabna lahukumul amsal wa qad makaru makrahum wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu jibal fala tahsabanna allaha mukhlifa wa'dihi rusulah innallaha azizun dzuntiqam yawma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar wa taral mujrimina yawma idzin muqadranina fil asfad sarabiluhum min qantiranin wa taghsa wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nuhib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lahum kaifa fa'alna bihim wa darabna lahukumul amsal wa qad makaru makrahum wa indallahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu jibal fala tahsabanna allaha mukhlifa wa'dihi rusulah innallaha azizun dzuntiqam yawma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar wa taral mujrimina yawma idzin muqadranina fil asfad
sarabiluhum min qantiranin wa taghsha wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarafuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim adab fayaqulul ladzina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nuhibba da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لهم كيف فعلنا بهم وضربنا لهم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه جبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد sarabiluhum min qantiranin wa taghsha wujuhahumun nar liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat innallaha syari'ul hisab hada balagul linnasi waliyundaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahidun waliyadhakkaru ulul albab.